نضرش قلقتني على بالك، وشنو هاد الصوت يرحم بابك؟ ها راني نشوف فيديو تاع قرايه. وشنو القرايه؟ سما انت كي خلص العام بديت تقرا ولا كيفاه؟ وعلاش انت ما راكش تقرا واقيل؟ روح امشي مهبول، انا راني vacances. ولا غير تغيد périmé، ال bac بقالو 10 ايام وانت مازالك تتمسخر. وشنو ما سمعتش؟ ايه كيما سمعت الباك. يا حسرة نسيتو كاع، وانت يرحم بابك راك حاب تقرا كلش في 10 ايام. وين يا ودي، هذه يسموها المراجعة برك، القراية قراوها بكري السي خونا. ايه ولا غير مليح، نستعرف بك. اسمع، وكش طريقه فعاله هكا؟ إيه بصح فهمني تعمل. الواحد ما قرا ما ندب وبقى له 10 ايام للباك وحاب يديه. شوف، هي كاين نعرف واحد الشيوخه يقروا ما شاء الله. اه لا لا ما كان لا، انا نحوس على هذيك تاع ما تقراش وتدي الباك. راك تتمسخر بيا périmé. اه خلاص اسمح لي اسمح لي، شوف ان الاولى. خلاص اصبر تشوف، ها ولي كاين هاد الشيخ غدوه على 3:30 يدير دوره. وشنو دواره؟ يا حسرة يا ودي، ماشي ماكله، دوره تاع قرايه. ايه خلاص فهمتك فهمتك، شوف الناس شحال دخلوا. صح ما شفتش، اصبر تشوف، هاي ليك 900 الف. انتيك ماشي بزاف. اه واه غالي بزاف، هادو حشموا برك يقولوا مليون. اه في هادي دبر راسك، انا المهم غدوه راني لتما. وانتم يديروا كلش، مراجعه دروس كلش؟ اه على حساب واش قريت هنا قال لك يديروا كامل دروس، اللي يدخل حمار يخرج سبع. اه يا خلاص، واش حبيتني نقول لك، لازم نجيبوا الباك، انا نروح ندبر دراهم وغدوه ان شاء الله نتلاقاو. اه يا ريقل périmé، اتهلا. ساعة صاحبي ساعة، au moins نفرح يما وبابا ان شاء الله. A few moments later. يا يما. واش كاين périmé؟ اسمعي، خصوني دراهم. اه واش دير بالدراهم؟ باش نقرا بيهم، ياك الباك قرب. اللي يحب يجيب الباك يقرا له من بداية السنة، ماشي في الاخر تاع العام جاي هنا تحوس تقرا. يخلص يما، ماشي وقت هاد الهضرة، تمديلي ولا لا لا؟ اه واش حبيتني نقول لك، شحال خصوك شحال؟ 900 الف ماشي بزاف. اه بزاف يا وليدي، هادي يبروفيتيو فيكم. اه لا لا، هذاك هو يما، يقرونا كلش. ما عليه يا سيدي نعطيك، المهم جيب الباك ياك، جيب الباك وفرحنا ان شاء الله. هيا هاك وليدي، هاك هاك، روح تقرا روح. يعطيك الصحة يما، ان شاء الله ان شاء الله، هيا تهلاي. The next day. اه يا périmé راك طولت بزاف على بالك. وش بيك دير لي في la pression كمزروبه يجرو موراك؟ او خلينا نفيريفيو دراهمنا، ايوه. يا ودي دوك ما تصحناش بلاصة، ازرب. ايه صح عندك الحق، روح روح ازرب. A few minutes later. اه خلاص خويا، خلصنا خلصنا. بي وشنو هاد الغاشي يا صاحبي، مستفين كي الجيجان. وشنو هذا السخانه العرق الناموس، انا مخلصين 900 الف جماعة، افتح لنا شوية طاقة يا خو، تقول رانا في كهف. اسمع لطرش، شكون يقرينا؟ اه ما على باليش، بصح المهم نقراو. هيا شوف شكون. وين راهو؟ bon l'équipage، جميع الشعب العلمية والادبية مع الاستاذ اللي راهو قدامكم هنايا، راكم كامل ناجحين، ادوها من عندي هذه. كي تقرينا استاذ ماشي بالهضره. هيا تشو خرج عليا دوك نفقس لك عينك بالتليفون. ماشي مشكل، راني خارج، نتلاقاو برا ان شاء الله. واش داني نتبع فيك لطرش؟ وعلاه واش خصو هاد الشيخ؟ هايل انا يعجبني. شيخ هايل، لا هات مسخرة هات مسخرة. هيا تشو l'équipage، تبع معايا اول درس. bon ماشي درس، عندي لكم شي نصائح، كنت تعرفوني مهبول ونحب الهول. شكون هذا الواعي؟ الو، وش راكي لاباس؟ والله غير الحمد لله. اه يا استاذ قرينا ولا خلينا نروحو؟ بلع فمك بلع، باك زيد تعاودها. راك تشو دوك هذا يقول لي بلع فمك، صدقني يا الطرش مور الباك نديرو بركة شوا. والله ما تصرف périmé، calmer روحك، راني هنا عمر، يعني نهضر مع الدراري نسقل فيهم طح طح بالسقله ما حبوش يسكتوا. اي بلع انت تاني بلع يا اخي، حالك خلاص عمري كيما تفاهمنا، نفليكسي لك 200 الف، هيا خلاص عليا ما تقلقش روحك، روحي للدار دوك تلقايهم لحقوك. هيا صح صح، راني خارج دوكا، صح صح. ها راهي فاتت نص ساعة والسيد ما قرانا والو. ايه دوك يبدا يقري périmé، ما تقلقش. المهم l'équipage، نعاود نذكركم راكم كامل ناجحين باذن الله المولى عز وجل، باك 2022 كامل راكم في la fac ان شاء الله، تتميزروا لتما ان شاء الله. المهم دوك نديرو story خاوتنا بالتليفون تاعي الماركة صاحبي، قولوا لهم باللي استاذ واعر منا. هيا خاوتنا هيا عيطوا. A few minutes later. باك 2022 oui انا هنا استاذ زيد، عيط باك 2022 oui، عيط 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 يا ربي عيط. يا استاذ حبس من الخرطي تاعك وبدا، ماني فاهم والو. يبلا قلبك وليدي، دوك نستقهوا ونريحوا شوية نقصروا لها وان شاء الله نبداو. اه والله بزاف زاد عليها الطرش. A few moments later. وين راكي يا مرا؟ وشنو يا راجل، وين راه وليدك هذاك؟ قال لي راح يدير les cours. شوف سيدي، ومنين جاب الدراهم هذا؟ والله شوف جاني البارح مسكين قال لي اعطيني 900 الف، هذا ما كان ماشي حاجة. ماشي بزاف. وين راه يرحم بابك وين راه؟ وش بيك يا راجل بالعقل، راه جهة الحانوت تاع عمي. A few minutes later. هيا خلات عليا عاودت لي. الو oui عمري، خلاص خلاص، دوكا راني خارج نفليكسي لك، خلاص صح. هيا يا تلاميذ، سامحونا عندي عرس هكا. تلاميذ، غدوه ان شاء الله نكملوا لكم الدرس وراكم كامل ناجحين، اشفاو عليها. كيفاه تروح استاذ؟ احنا ما قرينا والو. خلاص يا سيدي ما نقراش، رد لي برك دراهمي. ما نردوش الدراهم، سامحونا. وشنو ما تردهمش؟ السلام عليكم. وعليكم السلام خونا، مرحبا. اسمع يا سبيريمي باباك. استاذ، جيت récupérer دراهمي. خويا، احنا نردوا لك وليدك برك، الدراهم ما فيهاش. واه انا جيت على دراهمي، وليدي راهو ليكم، مدوه. انا ماشي بنادم انايا. سامحني اخي بصح ما نقدروش. صار هكا، انت باين عليك ما قريت ما ندبت، تتمسخر غير بولاد الناس. عندك الحق عمي، ما قرانا ما والو، قالنا برك راكم رابحين ورا رايح دوكا للعرس. استاذ، عندك عرسه؟ ايه، راني رايح، تجي معايا؟ لا لا، ما كان له، صحيت. يا ربي يخدعوا بابا سبيريمي بدماغ. يا اخي داروا لكم اللحم؟ لا لا، ما داروش اللحم. ماشي مشكل استاذ، parce que انت رايح تروح اللحم، انا ديرني اللحم. اروح اروح لهنا. وشنو؟ شح شح، والله ما تصرى بابا. يا خا هنا حالو شلخه.